ما باش نعطيك موضوع ولا تحكيوا لي على الحب. المراة الصحيحة اللي باش تحبك، ثم نوع من الحب. علاش جبت البص انا وزبي؟ كان تحبك راهو هذا الكل عادي تعمله في الدار، تبص وقت ما تحب، تنيك تخرى وقت ما تحب، ما يقلقهاش، فهمني؟ تحكيو مع بعضكم، حتى هي راهي تبص وقت ما تحب عادي. هذه ايش معناها relation؟ تولي بنت قحب، تولي ما عادش حاشم، زعما بص تشدها كرشك توجع الزبي عليها الزبي بص بص، تحبوا بعضكم عادي. هذه هي ايش معناها عشرة. راهي كان تحبك عادي على الاخر، تبص وتبص هي، وفي الدار نسيت امورك، نسيت امور عادي، تنظف وراها، ما خير ما تعملوا كال remarque نتاع صغار نتاع الزبي. صاحبتك حاجة اخرى هذيك، تتزبر تشد روحك وزبي معناها ماكش مرتاح معاها، juste نيكها ولا وحها. اسمع كلامي، راهي باش كي الزب مادام ماكش مرتاح في الدار تبص وعادي على الاخر، فهمني؟ تفدلك وتضحك، وهذه هي الزبور واضح. تخليكش تبص، قول لها روح نيك الزبي عليه الزبي machine gun، راني يلزمني الزبي نسيب واضح راني.